جالس أبو حمود بن حريص في طفولتي، يعني كنت أتذكر أيام يجلس مع عمي مهل ومع الجماعة شيبان الجماعة. ومما قلت أقول يا قصور على السرد مطلة جنوب، في طرف حرة تشبه جناح الغراب. يا قصور على السرد مطلة جنوب، في طرف حرة تشبه جناح الغراب. عارية سلمت حيطانها للهبوب، لعبة التعرية فيها وصارت خراب، مثل لوحة قديمة يعتريها الشحوب، علقت في جدار الصمت والاكتياب. قلعة ابن حريص تشافئ من كل صوب، يوم كانت مداهي للكرم والرتاب، بنت الهيل فيها وامهات العصوب، والتراحيب ممزوجة بلين الجناب. الله أكبر على الدنيا الخدوع اللعوب، ما بقى عالي إلا ساوته بالتراب.